مشتهي الباونتي وأكيد مش راح اشتريها من برا، قلت بسويها بالبيت والنتيجة كانت مثل ما انتو شايفين، كمية كبيرة وطعمة ولا أطيب. تابعوا الفيديو للآخر ولا تنسوني باللايك والسبسكرايب. ببولة مناسبة حانزل ببيضتين بدرجة حرارة الغرفة، نصف كوب سكر وملعقة صغيرة فانيلا، بخفقهم على المضرب الكهربائي على سرعة عالية حتى يدوب السكر عندي تماما ووصل لهالقوام الكريمي واللون الفاتح. هلأ بضيف السوائل واللي هن نصف كوب حليب، نصف كوب زيت نباتي، ربع كوب من المي الفاترة، وملعقة صغيرة خل أبيض. بخلطهم مع بعضهم البعض شوي وبعديها بنخل فوقهم كوب ونصف من الطحين، ملعقتين طعام كاكاو، وظرف من البيكنج باودر. بنخل المكونات الجافة كتير منيح وبتأكد من عدم وجود أي تكتلات. بعد هيك بخلط المكونات شوي شوي لحتى يختفي عندي الطحين تماما. وهلأ بنزل بخليط الكيك بقالب مقاس 24 سنتيمتر وبدخلهم على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 180 درجة مئوية مدة 20 ل 25 دقيقة. بعديها بطلعها من الفرن وبتركها حتى تصير بدرجة حرارة الغرفة. أما بالنسبة لطبق جوز الهند بدي 400 ميلي من الحليب، كوبين من جوز الهند، ربع كوب سكر، ربع كوب كريم شانتيه بودرة، ملعقتين طعام نشا، وملعقة صغيرة فانيلا. بقلب المكونات على البارد حتى تتجانس كتير منيح. بعدين بشغل تحته النار متوسطة مع استمرار التحريك حتى يتقل القوام ويتماسك، وبنزل فيه فورا فوق طبقة الكيك اللي ساويتها في الأول. وهلأ خلينا نعمل طبقة الجناش أو الشوكولا اللي على الوجه. بدي كوبين من الحليب، ملعقتين طعام نشا، ربع كوب سكر، 4 ملاعق طعام من الكاكاو الخام. بخلطهم منيح على البارد وبرفعهم على نار متوسطة لقوية مع استمرار التحريك حتى يتقل القوام. وبعد هيك بنزل فوقهم ب100 جرام من الشوكولا الداكنة وبحركهم شوي حتى يدوب معي الشوكولا تماما. بضيف طبقة الشوكولا على الوجه وبسوي سطحة كتير منيح وبدخلها على البراد من 2 ل 6 ساعات تمسك حالها. وبس كانت هيك النتيجة. جربوها ولا عاد تشتروها من برا، وصحة وهنا.